السلام اخوان، كي دايرين؟ بخير عليكم، مبروك عواشركم. الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله، وداك الشيء اللي تمناو بخاطركم. العواشر هادي كل واحد وكل مولوع وكل واحد. الموضوع ديال اليوم اخوان غادي بغيت نبارطاجي معكم غير انثى الحمام الزاجل، كيفاش كتوكل الصغار ديالها الزغاليل. الوقت الفقس، يلا فقسو، فقسات هذا الصباح هذا ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. اش غادي نقول لكم؟ سمحوا لي على الغيبة كنطول عليكم، حكم ما كنلقاش مواضيع باش نرميهم. المحتوى راه باين ديال الطيور، وكنبغي ندير لكم بحال هكا.